شل حمام وهطل غمام واكتمل بدر التمام. أما بعد، فيا رئيس الاحتفال الميمون وأساتذتي الكرام وزملائي الأعزاء، عنوان هذه الخطبة هكذا فلتكن العدالة. أقدم اليوم رمز من رموز العدالة على مر تاريخ الإنسان، أقدمه لكم غصا طريا وأنا أشعر بالحرج لأنني مهما قلت فسوف أقصر في سيرته وترجمته. إنه حياة لضمير الأجيال، إنه رمز من رموز العدالة. كان واليا تحب الرعية كأجل ما تحب الرعية الولاة، لأنه لم يفعل ما يدعو إلى السخط والبغض، لأنه كان يتقي الله في أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه جعل القرآن قائدا والتقوى رائدا، لأنه كان يعزم سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ويحب الفقراء والمساكين، ويحب أن يسمع الرأي الآخر والنصيحة، فسرى حبه في قلوب الأطفال وفي قلوب العجائز وفي قلوب الفقراء وفي قلوب المساكين. ولكن لماذا يختار هذا العنوان في هذا اليوم؟ هكذا فلتكن العدالة. لأنني سمعت أخا القردة والخنازير اسمه شامي وهو يتهجم على العالم الإسلامي ويصفه بأنه عالم ظالم ليس فيه حوار ولا حرية، فأردت أن أظهر لذاك المجرم صورة براقة وضيئة لإمام عادل نفخر به على مر التاريخ. من هو هذا العادل؟ أظن أني لا أضيف جديدا هذا اليوم إذ حدثتكم عنه. هل يخفى القمر؟ إنه مجدد القرن الأول، إنه الرجل الذي لما مات أمست مدن الإسلام في مناحة وفي مصيبة وعزاء، كما يقول الشاعر: والمسلمون مصابهم متفرق في كل بيت رنة وزفير. إنه الرجل الذي قال فيه الإمام أحمد بن حنبل عليه الرحمة وقوله حجة: إن ليس أحد من التابعين إلا عمر بن عبد العزيز. السلام عليك يا عمر بن عبد العزيز، بيننا وبينك أكثر من 13 قرنا. أيها الناس، أنا لن أسرد حياته الشخصية ولن أقدم ترجمة عن تفصيلات وجزئيات ما مر به، لكنني أصل بكم إلى سدة الحكم يوم أن تولى عمر. كان واليا، كان شابا مترفا من بني مروان، يغير في اليوم الواحد ثيابه أكثر من 3 مرات. كان إذا مر بسكة شم الناس طيبه. كان يسكن قصرا في المدينة، وعند والده قصر في العراق وقصر في الشام وقصر في اليمن. فحضر وفاة الخليفة ورأى كيف يسرع الموت الملوك، ورأى كيف يعقر الموت الولاة، ورأى كيف يشدق رؤوس العظماء. وعلى هذه الكلمات المختصرة أكتفي على الخطبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.